صور مطابخ أكريليك اليكم إحبائنا اليوم تشكيلة فريدة من إحدث إشكال وتصميمات مطابخ أكريليك وأحدث الموديلات لعام 2023. لان كل سيدة تبحث عن مطبخ جذاب ويناسب احتياجاتها، ولذلك اخترنا لكم نوعية المطابخ الأكريليك. مميزات المطابخ الأكريليك. أكريليك كيتشن سكروز. 1. مطبخ الأكريليك يوفر لك الجمال والرقي. تتميز مطابخ أكريليك بأنها من المطابخ الراقية جدا التي تعمل على إعطاء وسع للمكان وتعطي الكثير من الجاذبية. يتيح اختيار الكثير من الألوان النابضة بالحياة، ويتوفر في شرائح الأكريليك بعض الشرائح اللامعة كذلك. تحافظ مطابخ الأكريليك على اللمعان وعلى الألوان لعدة سنوات. يحتفظ المطبخ بشكله ورونقه لسنين طويلة. يمكن عمل الكثير من الأشكال والرسومات فوق شرائح الأكريليك من خلال الحفر عليه باستخدام ماكينة الحفر بالليزر، وهو ما يتيح عمل تصميمات وأشكال مختلفة ومتنوعة حسب الأذواق المختلفة. تقاوم الخدش ولا يتشوه ملمسها بسهولة. تحافظ على مظهرها للعديد من السنوات، لا تتراكم عليها الشوائب، تبقى لامعة ونظيفة كأنها جديدة. تنظيف من خلال المطابخ الأكريليك. تتميز مطابخ الأكريليك بسهولة التنظيف، ولا تأخذ الكثير من الوقت في عملية التنظيف، ولا تحتاج إلى استخدام أي منظفات. أسعار مطابخ أكريليك. يتراوح سعر متر المطبخ الأكريليك من 1700 إلى 2500 جنيه مصري. يعتبر هذا السعر مناسبا بالمقارنة بجمالها. المطابخ الأكريليك. تتميز مطابخ الأكريليك بسهولة التنظيف، ولا تأخذ الكثير من الوقت في عمل